Salam les biologistes, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo اللي راح نهضروا فيها en général على mon rapport de stage. اللي ما يعرفنيش أنا خنيش سهام كنت étudiante في l'USTHB la spécialité génétique fondamentale et appliquée. وندير les vidéos في يوتيوب على tout ce qui concerne la biologie. كنا هضرنا على fois passée على le choix تاع la période de stage, le choix تاع le labo وين نديرو le stage. وهضرنا اوسي وشنو هما لي بابيي اللي نسحقوهم قبل ما نروحو نديرو لو ستاج. هضرنا اون جينيرال على هاد العفايس، الا ما شفتوهمش نخلي لكم لو لين في لا بار دانفورماسيون، ولا راح تخرج لكم اون بتيت بول الفوقا كليكيو عليها تخرجوا في لا فيديو ديريكتومون. في هاد لا فيديو راح نكملوا لو ريست واش قعدنا المره اللي فاتت، نوري لكم كيفاش نخرجوا لا دوموند اي لا كونفونسيون دو ستاج باش نكملوا لي بابيي في لو كا اذا باغ اكزومبل دومونداوها لكم. Et aussi نعطيكم des conseils en général واش تسحقوا كيفاش لازم توجدوا روحكم قبل ما تبداو ديروا ولا قبل ما تدخلوا ديروا لو ستاج لو بروميير جور بيان سور باش هكذا تكونوا واجدين لو ماكسيموم. كيما راكم تشوفوا سي سامبل، نكتبوا FSB USTHB، نخرجوا لازم ديريكت في لو سيت تاع لا فاكولتي دي سيونس بيولوجيك، ولازم نفيريفيو بلي تاع باب زوار. سي تلفت لكم نخليكم لو لين في لا بار دانفورماسيون، تكليكيو عليه تخرجوا في لو سيت ديريكتومون. كيما راكم تشوفوا مور نخرجوا هذه في لاباج داكوي تاع لو سيت تاع لا فاكولتي، نروحوا نحوسوا في هاد كيما نقولوا لي زيكريتور اللي مكتوبين فوق، نحوسوا على سيرفيس. كي نكليكيو عليها نلقاو سيلول دو ستاج. كي نلقاو سيلول دو ستاج نحبطوا ليها، نكليكيو عليها وندخلوا. نخرجوا في اون باج واحده اخرى اللي اسمها سيلول دو ستاج، نحبطوا لتحت حتى نلقاو ستاج او نيفو دي زونتربريز. ما تتهفوش كي تقراو اونتربريز باسكو لي لابوراتوار و لي زوبيتو تاني يعتبروا دي زونتربريز، صافي سي لا ميم شوز. نكليكيو لهنا ليغ لا سويت، قعدوا غير نكليكيو وندخلوا. نخرجوا في هاد لاباج اللي مكتوب فيها ستاج او نيفو دي زونتربريز، نلقاو هاي ليك دوموند دو ستاج اي كونفونسيون دو ستاج. حنا بيان سور نتيليشارجيو قبل لا دوموند، فوالا تخرج لنا لا دوموند هاي لي كيفاش نفيريفيو بلي جامعه هواري بومدين للعلوم والتكنولوجيا فاكولتي دي سيونس بيولوجيك، ومكتوب لا دوموند دو ستاج. لا دوموند دو ستاج هذه يحب يقول راكو دومونديو ولا اون دوموند باش ديرو ستاج. سي سامبل، نحطوا لتحت واش نلقاو دي زانفورماسيون تاع من دي زانفورماسيون على لونتربريز وعلى ليتوديون، نعمروهم لهنا. لونتربريز هذه شكون بريزونتي بار، محب يقول لوبيتال هذا بريزونتي بار شكون، ولا ديريكتور ولا دي ار اش، ولا بين لا فاكولتي دي سيونس بيولوجيك représentée par le doyen, les informations تاع l'étudiant, la période de stage من شحال لشحال، و bien sûr راح يسيني لكم فيها le doyen و الريسبونسابل تاع l'entreprise. هاي ليك لا دوموند اون جينيرال واش يكون فيها. سي سامبل، تكتبوا الفوق USTHB لو حاب يقول لا دات وتيليشارجيوها كيما راني ندير لهنا وكيما راكم تشوفوا. تيليشارجيوها bien sûr après تعمروا واش تحقوا بالستيلو. نعاودو نوليو مارش اريير باش نعاودو مور ما تيليشارجينا لا دوموند، نعاودو نتيليشارجيو لا كونفونسيون دو ستاج. نخرجوا بيان سور في لاباج اللي كانت مقبل، فوق كاين دوموند، لتحت نزيدو نعاودو نحطو سي لا ميم شوز كيما درنا مقبل باش نديرو لا ولا باش نتيليشارجيو لا كونفونسيون دو ستاج. نكليكيو عليها، نخرجوا في هاد لا كونفونسيون كيف نفيريفيو باللي كاين سيمبول تاع الفاكولتي، سيمبول تاع لا فاك. لا كونفونسيون دو ستاج هذه واش معناتها؟ حاب يقول هو عقد كلي شراكه ما بين لونتربريز وما بين لا فاكولتي وانتا كوم ايتوديون تراك بيناتهم. حاب يقول لا كونفونسيون واش نلقاو فيها لا فاكولتي ريبريزونتي بار لو دويان، نلقاو فيها لونتربريز ريبريزونتي بار دي ار اش تاعها ولا ديريكتور، دوك سا ديبون. حنا كي نقولوا انتربريز بيان سور سي لابوراتوار، ونلقاو لي زانفورماسيون تاع ليتوديون. لي زانفورماسيون تاع ليتوديون حاب يقول نون برينون ماتريكول تاعك و سيناتور. ابري كاين واحد لي زارتيكل هادوما وشنو كاين شغل قواعد ولا شغل عفايس لازم تحترمهم نتا كوم ايتوديون راك داخل لونتربريز هذه. وشنو هما لي زارتيكل هادو؟ كاين بزاف اون توليكا،
مي حب يقول باللي حاجه الاولى لازم تحترم النظام تاع هذيك المؤسسه، تدخل وتخرج كيما يدخلوا ويخرجوا الخدامين. اذا درت كاش حاجه تتعاقب، ولازم لا فاكولتي تكون على بالها باللي راك درت كاش حاجه في لونتربريز، وديريكتور تاع هذيك لونتربريز عنده لو دروا يعاقبك اذا ثبت عليك هذيك العفسه. هذا ما كان باللي تخضع للنظام العام للمؤسسه هذيك بيان سور، باش ما تكونش كل حاجه هكاك رايحه. او كي يقرا دياراج تاع لونتربريز هذيك، يقرا لي زارتيكل هادو اللي حطتهم بيان سور لا فاكولتي، اذا كان قابل بهم بيان سور راح يعطي لك لو كاشي تو سامبلومون، ويقول يفاليدي لك باش تدخل لو لابو. حنا نهضروا سوا بريفي سوا ندو لا سي لا ميم شوز، حنا نهضروا اون جينيرال واش حبت تقول لا كونفونسيون ولا واش معناتها هاد الورقه. هي بيان سور حاجه مليحه وحاجه شابه، شغل حاجه باش نكونوا كامل في لي نورم، نكونوا كامل اورغانيزي. مي جو بونس با سي غار بين تلاقيت بوحده قالوا لها بلي جيبي هاد لا كونفونسيون ولا جيبي هاد الورقه من لافاك ولا، مي هي تكزيستي. وفي لافاك دوكا من كورونا ولا مام قبل كورونا رجعوا يصعبوا باش يسينيو ويصعبوا باش يمدوها، بس كاين بزاف شغالات، زعما هما يقولوا بلي عندنا بزاف شغالات. مي انا ما يمنعش ندير لكم هاد الورقه وكيفاش تخرجوها واش معناتها. ابخي تروحوا لا سيلول دو ستاج ديبوزيوها. نسيت باش نقول لكم اوسي بلي ديروا لي فوتوكوبي على جميع عفسه يسينيوها لكم، ديروا عليها فوتوكوبي بس شوف يتبحروا. يقدروا يقولوا لكم ما ديبوزيتوهاش، على الاقل يكون عندكم دوبل تمتم تعاودوا تحطوها، ما تبقاوش تعاودوا الحكايه كامل من دار وجديد. صافي دير الحاجه اللي ديروها ديروا فوتوكوبي، الحاجه اللي ديروها ديروا فوتوكوبي، اللي ديروها ديروا عليها فوتوكوبي 2 زيكزامبلير 3 زيكزامبلير باش تكونوا هكا اليز. شغل خدمتكم مام الا قالوا لكم عاودوها تكونوا خفاف ظرف. فوالا نورمالمون هذا ما كانوش عندنا اون جينيرال. ما حبيتش نقرا لكم لي زارتيكل باسكو عفايس ساهلين، نعطيك لكم ريزومي هكا خفيف ظريف عليهم واش كاين، شغل عفايس سامبل بازيك ماشي عفسه كبيره. كيما راكم تشوفوا لتحت كاين سيناتور تاعك والكاشي وسيناتور تاع دويان والكاشي وسيناتور تاع لونتربريز ولا ديراش ولا ديريكتور ولا المهم البلاصه اللي راح ديروا فيها لو ستاج. دوكا سي بون تسينيا كلش بون بلوتو عرفنا كلش واش كاين في لا دوموند لا كونفونسيون. سي لا ميم شوز تيليشارجيوها كيما راكم تشوفوا هنايا، سي ان تيليشارجمون سامبل، نمبريميوها ونعمروها بستيلو ونديوها تتسيني. وفوالا سي سامبل. هذا ما كان واش كاين كيفاش نتيليشارجيو لا دوموند اي لا كونفونسيون دو ستاج. Ce qui concerne les conseils, نعطي لكم لو بروميير كونساي هو ce qui concerne les papiers. توجدوا لي بابي تاعكم تسينيوهم تجريو عليهم بيان سور، ما كاش حاجه تجي بالساهل سورتو في بلادنا تجريو عليهم شويه. لو بروميير كونساي سي كو قلت لكم بلي ديروا عليهم لي فوتوكوبي. دوكا هذاك شغل هذيك لافيكتاسيون اللي يعطيوها لكم بيان سور مور ما تروحوا ديبوزيو هذاك الطلب الخطي، حاولي كيما راكم تشوفوه مور ما ديبوزيوه في لادمينستراسيون. بيان سور الا كانوا دومونداو لكم اوسي سيرتيفيكا سكولاريتي و دوموند دو ستاج و كونفونسيون راكم ديروا لهم فوتوكوبي تعطوها لهم كامل، هادو كامل تعطوهم لهم مع بعض. ابري 2 جور ولا سا ديبون شحال الاداره الجزائريه ديسيدي تخدم لكم لافيكتاسيون، تديو هذيك لافيكتاسيون ديروا عليها 3 لي زيكزامبلير. ان اكزامبلير تخليوه عندكم، ان اكزامبلير تديوه لو شيف سيرفيس تاع لابوراتوار اللي راكو فيه وثاني كيسينيه ويكاشي فيه، و ان اكزامبلير كي تروحوا باش دومونديو لاتيستاسيون تاعكم ديبوزيو هذاك ليكزامبلير باش عليه تخدموا. ليكزامبلير اللي يكون عندكم تخبيوه لريزيرف اون سي جامي. هذه العفسه اللي انا غلطت فيها بعد عطلوا لي بزاف باش خطاوني لاتيستاسيون تاعي تاع ستاج. حاجه دوزيام الا درتوا ان موا لازم تمونسيونيو في الطلب الخطي تاعكم بلي راكو دومونديو ان موا ولا يكتب لكم شيف سيرفيس، ولا درتوا بلوس لازم تما كيما نقولوا تمونسيونيو باش في لافيكتاسيون زيدوا تفيريفيو اسكو مونسوني ان موا ولا 2 موا ولا 3 موا. سي الفو تعاودوها 3 فوا تعاودوها 3 فوا باسكو ماشي نتوما ديروا ستاج تاع 3 موا وفي لافيكتاسيون نديروا لكم ستاج تاع 1 موا، ماشي كيف واحد دار ستاج 3 شهور ولا 4 واحد دار ستاج شهر. هذه العفسه اللي تعفست لي ولا هذه هي الحاجه اللي تعفست لي فيها تانيك، يعني نوصيكم فيها هكا باش ما تغلطوش نتوما تانيك. حاجه دوزيام اللي ننصحكم بها تانيك سي كو ديروا ان رابور دو ستاج. لازم توجدوا ان رابور دو ستاج. رابور دو ستاج هذا نعلمكم بيان سور دوك كي نكمل انا لو رابور دو ستاج تاعي نديره لكم.
واش فيه لو رابور دو ستاج هدايا كامل، واش تعلمتوا واش استفدتوا من لو ستاج ديروه في ان رابور. ديروا دو زيكزامبلير، واحد خليوه عندكم، واحد خليوه في لابوراتوار اللي راكو ديروا فيه، ولا خليوه في البلاصه اللي راكو ديروا فيها. بيان سور تحب تكوريجيوكم طبيبه، بيان سور الا طحتوا مع ناس ملاح، بيان سور راح يوروكم، راح تستفادوا بزاف فايس من عندهم. صافي كي ديروا ان رابور دو ستاج تكونوا اكثر بروفيسيونيل. هذا ما كان، هذه الحاجه الدوزيام لو رابور دو ستاج. الحاجه الثروازيام سيكو قسموا روحكم، حب يقول كل يوم قراو بارامتر، ما تسيوش تتعلموا كلش على ضربه، استفادوا وحوسوا وكل يوم تعلموا بارامتر. مور ما توالفوا الناس بيان سور تاع لابو وتعرفوا اللي يقدر يوريكم اللي ما يقدرش يوريكم، اللي يقدر يمد اللي ما يقدرش يمد. بداو تدخلوا في لا مانيبيولاسيون وما تخافوش، شغل مام الا خسرتوا عفسه ولا راكو تتعلموا، سي سامبل راكو تتعلموا. حاجه واحده اخرى تانيك سيكو بوزيو دي كاستيون، باسكو تما راح يمدوا لكم عفايس اللي بيتيتر ما تقدروش تفهموهم ولا ما تقدروش تلقاوهم في جوجل وما تقدروش تلقاو. ما تنساوش اوسي لا بلوز، ما تنساوش لي غون والبافيت تاعكم في لو بريميير جور، وحضروا على روحكم بزاف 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 باسكو الكورونا ما راحتش. والحاجه لا بلوز امبورطونط اللي نوصيكم تاني تدوها سي كو ورقه وستيلو ولا ان كاي، باسكو لي زانفورماسيون ما راحش تحفظوهم تمتم، لي زيتاب ما راحش تحفظوهم تمتم، ومن بعد كي تروحوا للدار تنساوهم. الوغ ورقه وستيلو باش تكتبوا كلش لو بريميير جور بيان سور. فوالا نورمالمون سي لا فان، ني سيت نعطيكم كلش، سيت نعطيكم بزاف فايس اللي انا فاتوني وما كنتش على بالي بهم، فايس اللي طلعت لهم الحساب وفادوني بيان سور كي دخلت كيما نقولوا كي دخلت وشفت. لا فيديو اللي مور هذه نورمالمون تكون فيديو تاع لي كيسيون ديالكم قبل ما ندخلوا في لا مانيبيولاسيون، ندخلوا لو لابو ديريكتومون. ما تنساوش تبوزيو لي فو كيسيون، نخليكم انستغرام تاعي في لا بار دانفورماسيون، دخلوا تما بوزيو لي كامل فو كيسيون باش ندير اون فيديو كامل على واش راكو حابين تعرفوا قبل ما تدخلوا في لا مانيبيولاسيون ولا قبل ما تدخلوا لداخل. Voilà. C'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker, partager avec vos amis et salam.